بس ما اقدر لك. اذا بيكم خير اخوال وعمامه بيكم حظ، خلنا نتضارب. يا زوجوني نتضارب. يا يقدر يزوجك. وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. إيه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسين وبارك. لبيك يا حسين. ها. واحد بحالك ولا واحد يعترف فيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه. وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حالك. ما اخذ لا سيارة لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح هاي الزين انت شرد قدامك. اداعي. اداعي. هاي تشرد هلا تشرد؟ لا تستبعدونها. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر دواره. اشتري ايش رايك؟ اشتري ايش رايك؟ ماكو الشر اشتري ايش رايك؟ فصير اوادم لا تنكرون حقي. خوال عمام كلمات طعامه. غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو هو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال، عندي بنات عمام، غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك غصبا عليهم. بنات عمامك عرسن كلهن وبنات خوالك عرسن كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. وعندنا هناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخلي السيارة ما احرقها، ما اخلي بيوت ما احرقها. ما اخلي غنم ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الغيص، اخلي كلها طالب من العرب. ولك والله العظيم. ونعجات ناصر بتذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا انا مستصغرك صالح. وعلي لا شافون النار الحمراء غصبا عليكم الصر. جرعة وديوا. شهد الله لا راوت الفروخ اللي عندنا الا في شرد. مش انا شافوني ساكت. مش انا شافوني ساكت. كبركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. شو تسوي؟ لبيك يا حسين لبيك يا حسين. ها صح لبيك يا حسين وضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ عابس؟ دقوا دقوا.